جبت روزماري يا دكتور ونقعته وبستخدمه بقالي كذا يوم، هيطلع لي شعر امتى بقى؟ طيب الروزماري دلوقتي واخد هايب زياده عن اللزوم، مش منطقيه ابدا. الموضوع كله ابتدى زمان بدراسه اتعملت وقارنوا الروزماري مع طبعا مركب معين مستخلص من نوع معين واتقارن بالمينوكسيديل. ساعتها قارنوا تركيز 2% بس من المينوكسيديل وفي حالات الصلع الوراثي في الرجاله، ولقوا ان هو طلع شعر في بعض الحالات، ومن ساعتها واتقال خلاص ده الروزماري هيطلع شعر في كل الحالات ونقدر نستخدمه بدل المينوكسيديل. الكلام ده مش منطقي ابدا. اصلا الدراسه دي زي ما قلنا اختاروا حالات معينه الرجاله صلع وراثي، وكمان قارنوا ب 2% اللي هو اساسا مش هو اللي احنا بنستخدمه في علاج الحالات دي. طبعا احنا بنستخدم 5%. فدي اول نقطه. النقطه الثانيه ان انت اصلا عشان توصلي لبرودكت يقدر ان هو يجيب فايده ويطلع شعر ويعالج حالات تساقط، فالمنتجات دي الموضوع مش بالبساطه دي ان انا ما هجيب نبات وانقعه والميه دي خلاص استفيد منها. انا عشان اوصل لكده احنا بنمر بخطوات كتيره جدا في المحامل وفي الشركات عشان نقدر نستخلص المركبات اللي احنا عايزينها، وبتتعالج بالطريقه معينه وتتحط في فورمولا مظبوطه بحيث ان انا لما احطها على فروه الراس اقدر استفيد.